اسمي أدونا حمود، وعملت هالفيديو كرمال أحكي لكم عن البايبولر ديسوردر. ليه نقيت هالموضوع تحديداً؟ نقيت هالموضوع لأنه أنا عندي البايبولر ديسوردر. شخصت من بسيكياتر أنه عندي هالمرض أو هالاضطراب النفسي، فقررت أعمل هالفيديو كرمال أولاً انشر الوعي، ثانياً بسر للأشخاص اللي ما بيعرفوا شو يعني بايبولر ديسوردر. bipolar disorder هو مرض من الأمراض النفسية مثل depression, anxiety, schizophrenia وغيرها. بيتميز بتقلبات مزاجية كتير ضخمة، بين مزاج كتير عالي أو positive أو mania، ومزاج كتير واطي negative أو depression. فبصير عنا extreme highs and lows، ومنقضيها طلعات ونزلات بين الانرجي، الايموشن، المود، الكونفيدنس، كل شي. الاكستريم هاي اسمها مانيا او مانيك ابيسود. بهالمرحلة الانرجي عنا بتصير فل، بنكون كتير ايجابيين، هابي، واثقين بنفسنا، عنا هاي سيلف استيم، توصل معنا للايجو والجراندور. من هايبر بنصير محمسين نعمل كتير اشياء، وهالشي منه هالقد بوزيتيف، لانه اوقات منصير نصرف مصرياتنا كترة بشكل عشوائي، نتخذ قرارات منندم عليها بعدين. كترة الانرجي اللي جواتنا ما بتخلينا ننام، تمنعنا اوقات عن النوم، ومنصير كمان هايبر سكشوال. من بعد المانيا تنزل الانرجي ومنفوت بديبرشن. ظهرنا من العالم اللي كله ألوان مفرفحة وفتنا بعالم أسود. هون الانرجي بتصير كتير واطية، ببطل إلنا جلادة نعمل أي شي، حتى الاشياء والاكتيفيتي اللي كنا نعملها من قبل ببطل عنا الموتيفيشن لنكملها، ومزاجنا بصير كتير سلبي، منصير نشعر بمشاعر سلبية مثل الحزن والإحباط. توطى ثقتنا بنفسنا، بصير عنا لو سيلف استيم، ومنصير نحس انه وجودنا وحياتنا مأمن معنا. وهون بدنا ننتبه كتير منيح، لانه من هالنقطة بتبلش تتكون عنا افكار سودا، وياما في ناس جربت تنتحر او انتحرت لانه مرحلة منا هينة ابدا. ما بتعرفوا قديه عم بيعاني الشخص اللي عم يمرق بهالمرحلة، عم بيموت ويعيش كل يوم، هو عم بصارع أفكاره لضله عايش. البايبولر ديسوردر منه هين، صحيح فيه بوزيتيف ونيجاتيف، بس اثنيناتهم عم بيأثروا سلبيا على حياة الشخص، إن كان بدراسته، أشغاله، حياته الاجتماعية، حياته العاطفية، كل شي. كترة الطلعات والنزلات شي بيهلك. كرمال هيك لازم نلجأ للعلاج، والعلاجات عدة أنواع. فينا نروح نعمل بسيكوثيرابي عند بسيكولوج، فينا نروح عند البسيكياتر يوصف لنا دواء، نجرب نظبط نومنا، لازم نجرب نحصل على ساعات كافية من النوم، لأنه النوم له تأثير كبير على مزاجنا، إن كان عنا bipolar disorder أو ما كان عنا. نجرب نبتعد أو نغير الأشياء اللي كانت عم تعملنا ستريس بحياتنا أو عم تفوتنا بديبرشن. وأكيد نجرب يكون عنا شخص نحكيله عن مشاكلنا وعن الأشياء اللي مضايقتنا، لأنه الحكي كتير بيساعد. كل ما كبتوا وما عبرتوا، كل ما كبرت انقلت الأفكار السوداء جواتكن، وبيجي يوم وبتنفجر. كرمال هيك
إذا ما كان عندكن شخص تحكوله ووصلتوا لمرحلة كتير صعبة، فيكن تدقوا للخط الوطني الساخن للدعم النفسي والوقاية من الانتحار بلبنان على 15 64. ميرسي.